سادتي وسيداتي، طيب الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. أحييكم وفيما يلي نشرة أخبار المساء من الفضائية الإريترية، والمستهل بأبرز العناوين. مديرية عرزة تشهد تنفيذ حملة ناجحة لعمليات جراحة العيون. القوات البحرية تختتم منافسات رياضية استمرت لشهرين. التوصية بالعناية اللازمة بالآثار وحفظها في إقليم عسبة. غموض بشأن مفاوضات إسلام آباد، وطهران تتهم واشنطن بخرق الهدنة. مناورات أمريكية فلبينية بمشاركة يابانية لأول مرة. تسونامي يضرب شمال اليابان إثر زلزال عنيف هز المنطقة. السلام عليكم ورحمة الله. شهدت مديرية عرزة تنفيذ حملة طبية متخصصة في جراحة العيون استهدفت تقديم خدمات علاجية نوعية للمواطنين في المناطق النائية، وذلك ضمن الجهود الرامية إلى تعزيز الوصول إلى الرعاية الصحية. الحملة التي استمرت لمدة أسبوع أسفرت عن إجراء 109 عمليات جراحية شملت المياه البيضاء وأمراض الشبكية والقرنية، فيما خضع نحو 500 مواطن للفحوصات الطبية. وأوضح منسق البرنامج الدكتور أسرات ولدقرقيش أن هذه المبادرة تأتي في إطار خطة تستهدف إيصال خدمات صحية متكاملة وذات جودة للمجتمعات البعيدة، داعيا المواطنين إلى الاهتمام بصحة أعينهم والتوجه المبكر إلى المؤسسات الصحية عند الشعور بأي أعراض. من جانبه أشار الدكتور مكنن برهالي إلى أن الحملة ركزت على تشخيص الحالات التي تحتاج إلى تدخل جراحي، مع التأكيد على أهمية الالتزام باستخدام الأدوية والمتابعة الطبية بعد العمليات. بدوره أفاد مسؤول مستشفى عرزة المجتمعي الممرض زرقوم زمو إن هذه الحملة تعد الثانية من نوعها منذ عام 2022، مؤكدا أثرها الإيجابي في تخفيف معاناة المرضى وتحسين جودة حياتهم. وأعرب عدد من المستفيدين عن تقديرهم لهذه المبادرة، مشيرين إلى أنها وفرت عليهم عناء السفر والتكاليف وأسهمت في استعادة نعمة البصر، مطالبين باستمرارية مثل هذه الحملات مستقبلا. اختتمت في قاعدة القوات البحرية سلسلة من المنافسات الرياضية التي استمرت قرابة شهرين، وذلك بحضور مسؤولين وعدد من كبار ضباط قوات الدفاع. وقد أقيمت هذه الفعاليات في الفترة من 26 من فبراير الماضي وحتى 18 من إبريل، وشملت 11 نوعا من الرياضات المختلفة في إطار برنامج يهدف إلى تعزيز اللياقة البدنية والجاهزية الذهنية لأفراد القوات البحرية، إضافة إلى ترسيخ روح التنافس والانضباط. وخلال حفل الختام أوضح مسؤول الإعلام والتوجيه المعنوي في القوات البحرية العميد طعمي تكو إن هذه الأنشطة الرياضية تعكس الاهتمام المتزايد بتطوير القدرات البدنية والمعنوية للجنود، مؤكدا أنها تسهم في رفع مستوى الجاهزية والاستعداد. وشهدت الفعالية النهائية مباراة في كرة القدم على كأس البطولة جمعت بين فريقي هارميل ودولفيدول، وانتهت بفوز فريق دولفيدول وتتويجه باللقب. كما تم في ختام المنافسات تكريم الجهات المنظمة والمساهمة في إنجاح هذا الحدث الرياضي، إلى جانب توزيع الجوائز على الفرق الفائزة، حيث حصد فريق دولفيدول لقب البطولة بعد أداء مميز خلال مجريات المنافسات. وفي كلمة له بالمناسبة، أكد القائم بأعمال رئيس أركان القوات البحرية العقيد أحمد محمد علي أن هذه الفعاليات الرياضية تساهم في تعزيز الجاهزية القتالية على مستوى قوات الدفاع، مشيدا بجهود المنظمين والمشاركين. واختتم الحفل بعروض فولكلورية قدمتها الفرقة الفنية التابعة للقوات البحرية. تمت التوصية بالعناية اللازمة بالتراث الثقافي المادي وغير المادي في إقليم عسبة وحفظه باعتباره تعبيرا عن هويتنا. وأفادت السيدة مريم عبد الله من قسم الثقافة والرياضة إدارة علم الإنسان والآثار في تصريحات لوكالة الأنباء الإريترية بأن المنطقة
غنية بالآثار المكتشفة وغير المكتشفة، فضلا عن التراث الثقافي والتاريخي، وأن المشاركة الفعالة للمجتمع ضرورية لحمايته من التلف بفعل الطبيعة والجهل والإهمال. وأوضحت أن الآثار تنقسم إلى ما يمكن نقله وأخرى ثابتة، وأن العملات المعدنية والفخار وغيرها هي عرضة للنهب والتلف، الأمر الذي يتطلب حذرا ويقظة شديدين. وأشارت إلى أن المواقع الأثرية التي تعود لما قبل التاريخ في دبربعة في أصمات، وعراتوخ في حلحل، والأديرة القديمة في دبرسينا وأسعد أنبا ومنطقة طنقل لحاس حيث انتهت الحرب العالمية الثانية، وآثار النضال مثل دفاعات حلحل ورورا منسع وقنفلوم تعد من بين أهم المواقع الأثرية في الإقليم. وأوضحت أن قسم الثقافة والرياضة بالتعاون مع جميع الشركاء سينظم برامج متنوعة بين الحين والآخر لرفع مستوى الوعي العام، مؤكدة على أهمية الحملات المستمرة والمنتظمة حتى تؤتي الجهود ثمارا. واختتمت حديثها بالتأكيد على أن صون الآثار والحفاظ عليها ليس مهمة تقع على عاتق جهة بعينها، وحثت جميع المعنيين بشكل عام والمجتمع بشكل خاص على إبلاغ السلطات المختصة قبل إزالة أي قطع أثرية حال العثور عليها. شهد إقليم القاشبركة تنظيم سلسلة من الفعاليات المتنوعة بمناسبة الاحتفاء بعيد العمال العالمي، وذلك تحت شعار تنظيم العمال داعم للتنمية خلال الفترة من 17 إلى 19 من إبريل الجاري. وأوضح المسؤولون في فرع اتحاد العمال بالإقليم أن هذه الفعاليات شملت برامج تثقيفية وتوعية إلى جانب مسابقات رياضية أبرزها سباق الدراجات الهوائية، فضلا عن منافسات في المعلومات العامة التاريخية، حيث أقيمت الأنشطة في مدن بارنتو وأخردات وتسني وبيشة بمشاركة واسعة من العمال ومختلف فئات المجتمع. وفي السياق ذاته أكد ممثلو فرع وزارة العمل والرعاية الاجتماعية أن الجهود تركزت على تعزيز بيئة عمل آمنة ومستقرة بما يضمن حماية حقوق العمال وتحسين ظروفهم المهنية، مع العمل على رفع وعي أصحاب العمل بمسؤولياتهم القانونية والاجتماعية تجاه العاملين. وفي ختام الفعاليات دعا القائمون على التنظيم العمالي إلى مواصلة تعزيز تنظيماتهم المهنية وتكثيف جهودهم للإسهام بفعالية أكبر في عملية التنمية، مؤكدين أهمية العمل المشترك لتحقيق نتائج ملموسة على أرض الواقع. تم تنظيم أسبوع تعليمي وثقافي للمدارس الثانوية في مديرية سجنيتي في 16 من إبريل بمشاركة نحو 1500 طالب. هدف الأسبوع الذي ركز على الرياضيات بصورة أساسية إلى غرس روح المنافسة بين الطلاب لضمان كفاءتهم وفعالية عملية التعليم والتعلم. وقال مدير مدارس مديرية السجنيتي الأستاذ سسفاء المبرهة بأن البرنامج مهم، حثا على تعزيز مثل هذه البرامج التي تساعد في تحقيق خلق روح تنافسية وترتقي بالكفاءة. وفي الختام تم توزيع الجوائز على أفضل المتسابقين. حضر الفعالية مسؤول فرع التعليم بالإقليم الجنوبي الأستاذ هبتزجي كدانه. بعد الفاصل سيداتي وسادتي أعود بالأخبار الخارجية. قالت وكالة الأنباء الإيرانية الرسمية إيرنا أن إيران ترفض المشاركة في الجولة الثانية من المحادثات مع الولايات المتحدة، مضيفة أنه لا يوجد أفق واضح لمفاوضات مثمرة. فقد اتهم المتحدث باسم وزارة الخارجية الإيرانية إسماعيل بقائي أمريكا بنقض الهدنة بين الطرفين منذ بداية تنفيذ اتفاق وقف إطلاق النار، مشيرا إلى أن طهران أبلغت الوسيط الباكستاني بذلك. وكان الرئيس الأمريكي دونالد ترامب صرح في وقت سابق بأن إطار الاتفاق مع إيران أصبح جاهزا، معربا عن تفاؤله بالمفاوضات المزمع عقدها في باكستان.
وفي تطور آخر، أعلنت القيادة المركزية الأمريكية سنتكوم أن قواتها في بحر العرب اعترضت سفينة شحن ترفع علم إيران كانت في طريقها إلى ميناء بندر عباس، وأوضحت أن مدمرة أمريكية عطلت نظام الدفع في السفينة الإيرانية المعروفة باسم توسكا عبر استهداف غرفة محركاتها بقذائف. بدأ آلاف الجنود الأمريكيين والفلبينيين إجراء مناورات عسكرية سنوية رغم الحرب التي تخوضها واشنطن على إيران، وقد انضمت إليهم للمرة الأولى هذا العام قوة من الجيش الياباني. وتشمل المناورات تدريبات بالذخيرة الحية تقام في منطقة شمال البلاد تطل على مضيق تايوان، وفي مقاطعة تقع قبالة بحر جنوب الصين المتنازع عليه، والذي يشهد باستمرار احتكاكات بين البحرية الفلبينية والصينية. ويشارك أكثر من 17,000 جندي وطيار وبحار في مناورات بالكيتان، وتعني كتفا لكتف على مدار 19 يوما، وهو عدد المشاركين نفسه تقريبا في نسخة العام الماضي، بما في ذلك فرق عسكرية من استراليا ونيوزيلندا وفرنسا وكندا. ضرب سونامي بارتفاع 80 سنتيمترا شمال اليابان عقب زلزال عنيف هز المنطقة بلغت شدته 7.4 درجات بحسب ما أعلنته الأرصاد الجوية اليابانية. وكانت الأرصاد الجوية قد أبلغت عن وقوع الزلزال في مياه المحيط الهادي قبالة مقاطعة إيواتيه الشمالية، وطلبت من الأهالي إخلاء المناطق الساحلية ومناطق ضفاف الأنهار فورا والتوجه إلى أماكن أكثر أمانا. مثل أرض مرتفعة ومركز إيواء، محذرة من وقوع أضرار ناجمة عن موجات المد البحري. وأعلنت الحكومة تشكيل فريق لإدارة الأزمات. وتقع اليابان على 4 صفائح تكتونية رئيسية على طول الطرف الغربي لحزام النار، وهي من بين بلدان العالم ذات النشاط الزلزالي الأعلى. لقي 21 شخصا على الأقل مصرعهم، وأصيب 6 آخرون بجروح في انفجار وقع في مصنع للألعاب النارية في ولاية تاميل نادو جنوبي الهند، حسب ما ذكرت هيئة الإذاعة الرسمية. وبحسب الإذاعة وقع الحادث أثناء قيام العمال بنقل مواد كيميائية قابلة للاشتعال داخل المصنع. وذكرت التقارير بأن حوالي 50 عاملا كانوا موجودين في 4 غرف وقت الانفجار. ويخشى المسؤولون من ارتفاع حصيلة القتلى نظرا للحالة الحرجة لبعض المصابين. وقال المسؤولون إن الانفجار اجتاح المصنع وتسبب في تدمير المنشأة بالكامل، وتقوم السلطات بالتحقيق في السبب الدقيق للحادث. في ختام هذه النشرة إلى حضراتكم تذكير بأبرز العناوين. مديرية عرزة تشهد تنفيذ حملة ناجحة لعمليات جراحة العيون. القوات البحرية تختتم منافسات رياضية استمرت شهرين. التوصية بالعناية اللازمة بالآثار وحفظها في إقليم عزبة. غموض بشأن مفاوضات إسلام آباد وطهران تتهم واشنطن بخرق الهدنة. مناورات أمريكية فلبينية بمشاركة يابانية لأول مرة. وسونامي يضرب شمال اليابان إثر زلزال عنيف هز المنطقة. انتهت نشرة أخبار المساء، قدمتها لحضراتكم من الفضائية الإريترية. شكرا لمتابعتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.